السلام عليكم. في العام 1969 خرجت جولدا مائير رئيسة وزراء الكيان الصهيوني في مقابلة مع مجلة الساندي تايمز اللندنية بقولها: لا وجود لشعب فلسطين، وكأننا نحن جئنا لإخراجه من أرضه والاستيلاء على بلده، فالفلسطينيون لا وجود لهم. لكن هل صحيح هذا الكلام؟ هل يقنع هذا الكلام طفل صغير يعيش في أدغال البرازيل، أو بائع خضرة مسكين يعيش في غابات جورجيا؟ لا أبدا، لا يقنع. لكننا نحتاج للرد عليه ردا قويا يدحض هذه الحجة. فكونوا معنا في هذه الدقائق حتى نبين أن فلسطين أرض عربية إسلامية فلسطينية. فاليهودية هي ديانة العبرانيين من بني إسرائيل، الذي هو نبي الله يعقوب. أرسل الله تبارك وتعالى لهم نبيه موسى ليدعوهم إلى الله، ليعيدهم إلى الديانة الحقة بعدما ضلوا. ولما بعث الله تبارك وتعالى نبيه موسى إلى اليهود، اصطدم بفرعون مصر في ذلك الوقت عام 1223 قبل الميلاد، واسمه منفتاح ابن رمسيس الثاني. ولما دعاه نبي الله موسى رفض هذا الفرعون النداء وحاربهم وقتلهم. فأمر الله تبارك وتعالى نبيه موسى وأخاه هارون أن يخرجوا باليهود من مصر إلى الأرض المقدسة. ولما خرج بهم موسى واعترضه البحر، وشق الله تبارك وتعالى نبيه وأهله البحر، وخرجوا سالمين، وأغرق فرعون ومن معه، تركهم موسى في سيناء في طريق الذهاب إلى فلسطين حتى يلاقي ربه ويأخذ عنه بعض المعلومات والعلم. لما تركهم موسى بعد هذه المعجزة والمعجزات العظيمة التي حصلت معهم، رجع فوجدهم يعبدون العجل من دون الله. غضب عليهم موسى وغضب عليهم الله تبارك وتعالى غضبا شديدا، فتاهوا في سيناء 40 عام. في هذه الأعوام توفي سيدنا موسى وتوفي أخاه هارون، وتولى يوشع بن نون القيادة من بعده. دخل بهم يوشع بن نون إلى فلسطين من جهة أريحة، وأسس بداية دولة لليهود في ذلك المكان. وبعد أن توفي يوشع بن نون أتى عهد سمي بعهد القضاة، استمر فترة من الزمن حتى جاء نبي الله داود، الذي كان جنديا من جنود الملك طالوت. ثم جاء من بعده نبي الله سليمان، الذي وحد الممالك، واتسعت دولة اليهود في عهد نبي الله سليمان إلى أكبر اتساع. دانت له مصر، ودانت له سبأ، وغيرها العديد من الأماكن. لما مات نبي الله سليمان بدأ عصر الانحدار عند اليهود، وانقسمت مملكته إلى دولتين بين أبنائه الاثنين رحبعام ويربعام: مملكة شمالية واسمها إسرائيل وعاصمتها شكيم، ومملكة جنوبية اسمها يهوذا وعاصمتها أورشليم. في العام 721 قبل الميلاد سقطت المملكة الشمالية في يد سرجون الثاني، وأزالها تماما عن الوجود. ثم بعدها في عام 586 قبل الميلاد سقطت أيضا المملكة الجنوبية في عهد نبوخذ نصر، الذي هدم المدينة المقدسة وسبى اليهود وأخذهم معه أسرى إلى بابل. لكن حكم الله يقول أن الجبابرة لابد أن يزولون، فزالت دولة بابل وانتهت، وجاء الحاكم قورش الذي سمح لليهود بالعودة إلى فلسطين. لكنهم لم يعودوا كلهم، عاد جزء منهم، وبقي جزء منهم متمسكا بالمنطقة التي عاش فيها في العراق. الذي عاد منهم إلى فلسطين عاش تحت الحكم الروماني مرة، وتحت الحكم المقدوني مرة أخرى، حتى عام 20 ميلادي الذي أعيد فيه بناء الهيكل، وأعيد بناء المدينة المقدسة مرة ثانية، حتى أتى الحاكم الروماني تيتوس الذي جاء في عام 70 ميلادي وأزال المدينة وهدمها إزالة كاملة، حتى عام 136 ميلادي جاء هادريان الذي أزال اليهود إزالة كاملة، وسباهم وقتلهم وشردهم في أنحاء البلاد.
هذا كان حال اليهود في فلسطين، وهذه كانت أوقاتهم التي قضوها داخل فلسطين، لتظل بعد ذلك فلسطين دولة إسلامية بعدما فتحها عمر بن الخطاب، ولم يعد اليهود إليها إلا بعد تأسيس الصهيونية العالمية في عام 1897، التي سنفرد لها إن شاء الله حلقة خاصة. لكن اليهود ينسبون أنفسهم إلى زمان أبعد، إلى زمان سيدنا إبراهيم عليه السلام. هل كان لهم حق أن ينسبوا أنفسهم إلى ذلك الزمان؟ وهل تؤيد التوراة هذه النصوص؟ أولا، إذا كان اليهود من أبناء يعقوب الذي هو حفيد إبراهيم عليه السلام، فنحن أبناء إسماعيل ابن إبراهيم عليه السلام، فنحن أيضا لنا حق في إبراهيم. ثانيا، هل يرضى إبراهيم بأفعال اليهود في هذا الوقت؟ إن إبراهيم كان حنيفا مسلما، لا يرضى لا بأفعالهم ولا بأقوالهم ولا بأحوالهم مع شعوب العالم. ثالثا، إن أقدم الأجناس التي سكنت فلسطين هم اليبوسيون الذين أتوا إلى فلسطين قبل 4000 عام قبل الميلاد. سيدنا إبراهيم جاء في القرن الثاني قبل الميلاد، وقد عاش إبراهيم في هذه الأرض غريبا كما ترويه التوراة نفسها. في سفر التكوين يقول: فقال لإبرام: اعلم أن نسلك سيكون غريبا في أرض ليست لهم. ثم في سفر التكوين نفسه يقول: عندما ماتت زوجته سارة وأراد إبراهيم أن يدفنها، فاستأذن من الحيثيين أصحاب الأرض، فقال لهم: أنا غريب ونزيل عندكم، فأعطوني قبر لأدفن فيه ميتي من أمامي. تدل هذه النصوص وغيرها المذكور في التوراة على أن إبراهيم ثم أبناءه من بعده عاشوا في هذه الأرض غرباء. ويدل أيضا على بطلان كلامهم العديد من الدراسات التاريخية والأثرية الغربية التي أكدت أنه ليس لليهود أي حق في أرض فلسطين. نأخذ منها 3 أقوال. القول الأول لمارك توبيني المؤرخ، الذي يقول أن ما يدعيه اليهود في أحقيتهم لأرض فلسطين هو محل جدل كبير، لأن اليهود هجروا من هذه الأرض عام 135 ميلادي. في ذلك الوقت لو أعدنا صياغة خارطة العالم الآن، وأن كل بلد كان فيه قوم في عام 135 سيعود إليهم، لتغيرت كل خارطة العالم الآن. فمثلا ستعود كندا إلى الهنود الحمر. هل ذلك مقبول؟ طبعا لا. يقول توماس كيمات: ليس هناك أي رابط بيولوجي أو أنثروبولوجي بين اليهود وبين أسلافهم الأسباط الذين عبروا فلسطين. يقول المؤرخ رانيش: لقد أجمع علماء الآثار وعلماء التاريخ ويؤيد كلامهم الحفريات والآثار الموجودة على أن اليهود في القرن الأول ميلادي سكنوا حوض البحر الأبيض المتوسط، لكن من بعد ذلك الزمان لم تربطهم أي صلة بفلسطين مطلقا. على النقيض الآخر، فإن العرب والفلسطينيين والمسلمين قد سكنوا هذه الأرض، وبذلك تضمحل كل حججهم، وليس لهم أي سند قانوني في أرض فلسطين. في الختام، نحن الفلسطينيون المسلمون أصحاب الأرض في هذه البلاد، يؤيدنا بذلك حقائق 4 يجب أن تكون ماثلة في أذهانكم. أولا، الجذور التاريخية تؤكد أن الكنعانيين هم أول من سكنوا هذه الأرض وعمروها لآلاف السنين، ولم يسكنها اليهود إلا أزيد من 400 عام بقليل. هذا يؤكد على أن الفلسطينيين هم أصحاب الأرض والحق. الحق الثاني هو حق الفتح، لما فتحها أبو عبيدة بن الجراح في عهد عمر بن الخطاب عام 636 ميلادي. كانت في ذلك الزمان الحروب هي الوسيلة الوحيدة لفض النزاع على الأرض واكتساب الحقوق في الميدان. الحق الثالث هو حق التنازل، لما صارت العهدة العمرية بين عمر بن الخطاب وصفرنيوس الذي عاهد عمر بن الخطاب على أن تبقى هذه البلاد بلادا إسلامية وألا يسكنها اليهود أبدا. وهذا دليل آخر يضاف إلى أن اليهود
لم تكن لهم أبدا الأحقية في أرض فلسطين. الحق الأخير هو حق التقادم، حيث بقي المسلمون في هذه الأرض طوال 13 قرنا يدافعون عنها، يحافظون عليها، يعيشون فيها، حتى أن الصليبيين لما احتلوها تجمعت الأمة الإسلامية كلها للدفاع عنها ولإعادتها إلى لحمتها وإعادتها إلى أرض الإسلام. كان بذلك جهد عظيم من نور الدين زنكي ومن صلاح الدين. هذه هي قصة اليهود في فلسطين، وهذه هي قصتنا نحن الفلسطينيون المسلمون. نحن باقون على أرضنا، لن يحركنا منها لا صفقة ترامب ولا غير ذلك من الوعودات الزائفة الباطلة. ستعود فلسطين يوما عربية إسلامية مهما طال الزمان أم قصر. لا تنسوا أن تدعموا جهدنا المتواضع بالاشتراك في القناة وبدعم زر اللايك وتعليق مناسب يليق بكم. دمتم بخير والسلام عليكم. نزل مشاكيم وأورشليم يا الله. خذها هيك، لو خطيت عادي مش هطلعها.